نصيحة مني، سقطتي في استدراكي ولا سقطتي في الباك، نصحك، ولا شديتي الباك، نصحك بلا ما تمشي la fac، بلا ما تمشي la fac. سير اخويا ال centre، سير ال centre ديال ال clima، ديال تريسينتي، دير اي حرفه، المهم سير ال centre اخويا. نصيحة مني، وملي تشد داك الدبلوم خدم مع واحد، خدم معاه ودير في بالك الغربة توصل لها وغتوصل لها، ديرها في بالك غتوصل لها باي طريقه. ماشي الغربة مثلا طاليان، فرنسا، بلجيكا، ميريكان، كندا، اي حاجة. شنو كتبغي؟ كتبغيك ديبلوم وكتبغيك لغة، ديرهم اخويا. راه عامين، راه ما فهمتينيش. دابا انا هاد عامين اللي غنضيعها هنا في اوروبا وكندور وخاصني نفوندولي راسي، وها انت ضيعها في البلاد. développer راسك اخويا، اللغة والحرفه، والله تطلع لاي بلاد وغتلقى راسك نقصتي بزاف ديال الدرجات. مع غتحط رجلك في هاد البلاد ما غاديش تبقى هذيك المعاناة ديال اللغة، المعاناة ديال الصنعة، حيت يكونوا عندك اخويا déjà عندك، فهمتي؟ غيكونوا déjà عندك. هادشي اللي كاين اخوتي. المهم هادشي اللي غنقول لكم، تبعوا الفيديو، اجي نشوف. I'm fine, thank you, and you? لا لا لا. المهم كنتسناو دابا l'anglais اللي ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا، واخا حنا ناقصين شوف la langue، ولكن على قبل الغربة ان شاء الله غادي نفرقعوه ان شاء الله. سمعنا اخويا مزيان، سمعني. هاد الفيديو موجه كاع الدراري اللي دايرين الفندقه، كاع الدراري ديال الفندقه والدريات ديال الفندقه. والله ما نكذب عليكم، تبغاتكم الغربه. راه اوروبا راه ما فيهاش غير الفلاحة. ها باش تعرفوا شنو، انا ديما كنقول غنحبس فيديوهات هادو، كاين شي معلومات لا نبارطاجيها مع الدراري الشباب بحالي بحالهم اللي ما لقيتش انا اللي بارطاجي، وكاين اللي ما عارفش. هانتوما الحمد لله، انا ما فهمتي حد الصراحة العين خايبه، وكنت فيما كنبارطاجي الخدمة ديالي كنخرج منها. هاد المرة ما كاينش بارطاجي الخدمه، انا غادي نوصل لك نصيحة وغادي نرجع له. انت اللي عليك بارطاجي الفيديو باش تدعموني باني نكمل في المحتوى ونبقى ندير لكم بحال الفيديوهات، حيت انا صافي فكرت اني نحبس الفيديوهات صراحة، نجيب عليا التابعة والعين، وفهمتي. وكاينين شي دراري رجال يقول الله يسهل لك شي حياتي اللي من هذا المنبر، الدراري ديال الفندقه كنا ديما كنركبوا، بالخصوص الدراري ديال كازا، كيبان غادي لابس costume وقاد، فهمتي، وانتك وهذا غادي في 50 لابس ليا costume، كتبان كنطلع عليه ضاحكين، فهمتي، مع اللبسه الرسمية. واللي كيهبطوا الدراري ديال الجوراش وديك كيلبسوا costume على المهم هيش في شكل، ولكن ندمت عليه. شوف خويا، نصيحة مني، سقطتي في استدراكي ولا سقطتي في الباك، نصحك، ولا شديتي الباك، نصحك بلا ما تمشي la fac، بلا ما تمشي la fac. سير اخويا ال centre، سير ال centre ديال ال clima، ديال تريسينتي، دير اي حرفه، المهم سير ال centre اخويا. نصيحة مني، وملي تشد داك الدبلوم خدم مع واحد، خدم معاه ودير في بالك الغربة توصل لها وغتوصل لها، ديرها في بالك غتوصل لها باي طريقه. ماشي الغربة مثلا طاليان، فرنسا، بلجيكا، ميريكان، كندا، اي حاجة. شنو كتبغي؟ كتبغيك ديبلوم وكتبغيك لغة، ديرهم اخويا. راه عامين، راه ما فهمتينيش. دابا انا هاد عامين اللي غنضيعها هنا في اوروبا وكندور وخاصني نفوندولي راسي، وها انت ضيعها في البلاد. développer راسك اخويا، اللغة والحرفه، والله تطلع لاي بلاد وغتلقى راسك نقصتي بزاف ديال الدرجات. مع غتحط رجلك في هاد البلاد ما غاديش تبقى هذيك المعاناة ديال اللغة، المعاناة ديال الصنعة، حيت يكونوا عندك اخويا déjà عندك، فهمتي، غيكونوا déjà عندك. هادشي اللي كاين اخوتي. المهم هادشي اللي غنقول لكم، تبعوا الفيديو. هاد الفيديو خويا ال chef cuisinier، ال chef cuisinier والفندقه، راه السياحة في اي بلاد اخويا، في اي بلاد، اي بلاد غادي تخدم فيها، اي بلاد، تركيا، اي بلاد تخدم فيها وفيها الفلوس. هادشي ديال الفندقه ولا كتخدم في اوطيلات كتكون عندك تجربه اخويا. هادشي اللي كاين، اي بلاد اخوتي راه غتنفعك. دابا هاد الفيديو لصحاب الفندقه، ما تضحكوش عليهم، تشوفهم في المغرب لابس costume غادي راه مزيانه والله حتى مزيانه اخوتي، وتريسيان ودوك ديال الكليمات ناضيه. راه اوروبا راه غتاخد 1 مليون ولا 2 المليون ديالك غتصوفي روح. شو الدراري على الجو، شلالة والله الا جو طبيعي واعر، جو طبيعي واعر. شوفوا معايا الدراري تمنظروا، واخا الدراري هادشي كيتشاف بالعين راه واعر، والله تا واعر. شوف بالعين راه واعر. نتمنى اي واحد يوصل لهاد البلاصة هادي، الله يسهل على الجميع. واخا شي البلاد وغدير الفلوس ان شاء الله، فهمتي؟ الا كان عندك الوراق وطلع شي قانوني راه غدير الفلوس. وكاين البلاد الصراحة راه تجي تشوفها بعينك، راه صافي راه هذاك هو كلشي، والتعامل ديال بنادم وهذاك الشيء راه هو كلشي الصراحه. شوف هادشي كاين différence الدراري وحق الله بين المغرب والطاليان. شوف انا اجي بقى معايا في الفيديو نوريكم واحد الجو واعر، بقى معايا. المهم طاقي لي عشيرك صحاب الفندق اللي شد الباك اللي سقط في الاستدراكيه لابس، سير اخويا ديال ال centre، سير ديال ال centre، سير خذ ديك الصنعة. الباك اش يدير لك؟ غيخدمك في البوليس، يخدمك استاذ، وباك صاحبي ما غيدير لك والو اصاحبي، غيخليك ديما خدمة الوظيفة ما خدمة ما والو، قدر تخدم شي حاجة ديالك. ها انتوما الدراري الشريف، ايوا لارينو شاف. تحية للجميع وبارطاجيو الفيديو باش تدعمونا الخوت على المحتوى. هاك الجبال واه كبير الدراري هادشي. ها انتوما الدراري شوفوا معايا، ها انتوما الدراري شوفوا معايا الجو كي داير، واعر. هادشي الماء طبيعي هنا، هادشي غير شوف. واه أوه. على جو كي داير. ايوا اضرب الاخر لا توخر قطع. هادشي اللي كاين، وتحياتي ليكم وتحياتي كذا وكاملين في المكان. الدراري ما يمكنش اصاحبي، ترى بحال في شي حلم اصاحبي غادي فيه وحق الله. الله يسهل على الجميع. ولكن اخويا هادشي راه منظر طبيعي راه خلاب واعر بزاف، فهمتي؟ ما كيتصورش على والتليفون ما يقدش يصور هادشي بواحد ال qualité اللي كتشوفوا العين الصراحة. خاص شي كاميرا تكون النقعه، شي سوني ولا بحال شي بحال هكا، داكشي ديال ناسيونال جيوغرافي بحال. شوفوا الدراري، هانتي كنبارطاجي معاكم اي حاجة. شوفوا معايا هادشي، بحال محطوط في شي، نكذب عليك راه الناس بقى عايشين في اوروبا 20 عام وعمرو شاف هاد البلايص. علاش يقولك اللي مازال ما عرف بحق الرجال، ما جاش في شحال انت من عام انت هنا. والله الا 5 شهور في الطاليان ودرشة كامل بقى ليا لتحت الجنوب، هو اللي بقى الشمال كامل درشو من طورينو حتى الفينيزي كاملة، مدينة مدينة. هاكا الدراري خرب، انا بحال كطيح او باكي ناعس فيه. كاين هو ان شي واحد ما يقد يجي هاد البلاصة بعيدة بزاف. شوف الدراري ديالو كيفاش، واه بحال مرسومه الدنيا صاحبي. اش يقولك الله عطاهم الدنيا يا صاحبي، الله يبان هذاك الشيء كيما بغيت وحق الله. راه دابا ما كنشوفش الفيديو، ما كنشوفوش، ها كنصور في راسي وما كنشوفوش. من بقات شي souvenir حيت كيتمحاو لي فيديوهات من كلشي. غنلوح فيديوهات الدراري في اليوتيوب، بقيت نلوحهم في فيسبوك بزاف صراحة. اليوتيوب قناة ديالي دوما شيف، دخلوا الدراري تفاعلوا معايا. تحياتي ليكم. انستغرام تلقاو في اول تعليق، انستغرام ديالي جديد كنجاوب فيه كلشي. الله يسهل على الجميع.